عند رؤية فيديو لجيسيكا مع كلبها، اتصل باولو فورا بالشرطة. كان باولو وجيسيكا متزوجين منذ ما يقرب من عام، وكانا يعيشان حياة هادئة مع كلبهما توب من سلالة سيبيريا. كل شيء كان على ما يرام حتى تغير سلوك جيسيكا فجأة. بدأت جيسيكا تبتعد تدريجيا عن باولو، بينما أصبحت تعتمد بشكل متزايد على كلبهما. لاحظ باولو أن توب دائما يريد أن يكون حيثما تكون جيسيكا. في البداية اعتقد أن الأمر مجرد خيال، لكن الوضع ازداد سوءا. أدرك باولو أنه يجب أن يتصرف بسرعة، لذا قرر تثبيت كاميرا مخفية لاكتشاف ما تفعله جيسيكا وكلبهم أثناء وجوده في العمل. في اليوم التالي شاهد باولو اللقطات المسجلة، لكن المشهد الذي رآه أصابه بصدمة كبيرة. لن تصدق ما وجده. اضغط على علامة زائد ورد بكلمة كلب لترى ما يحدث بعد ذلك.